فهنا عندما نريد أن نحقق ولو بالشيء اليسير من علم الله عز وجل وقدرته وآثاره في خلقه، فنضرب هذه الأمثلة عندما أنه هل يعني يستطيع الإنسان أن يفسر ظاهرة غير ظاهرة أن الله هو الخالق أمام هذا العلم والقدرة والرحمة والحكمة التي نرى دقة هذا الكون والنبات والحيوان والماء والأرض والشمس والسماوات والأرض وكل شيء متعلق في هذا الوجود، عندما نرى الدقة في اللامتناهية والحكمة والتقدير وجعل الشيء في موضعه، كل ذلك نراه أمام العيان لا ينكره أحد، حتى أنه في كتاب الله جل وعلا فتبارك الله أحسن الخالقين. ماذا يستطيع أن يفعل الإنسان أمام هذا الكون الهائل والمجرات الهائلة التي إلى الآن لم يكتشف منها شيء الإنسان، لعله اكتشف 1% منها، أو حتى أنه لا نستطيع أن نقول أنه جزء 1% لم يكتشفه من هذا الكون العظيم. فكيف ينكر خالق هذا الكون وهو لا يعلم ما في الكون وما في ما وراء هذا الكون ودقته والعمل عليه، كل ذلك مجهول بالنسبة لهذا البشر الضعيف الذي تقتله الشهقة، إذا شهق في الماء ممكن أنه يموت، وينكر وجود الله جل وعلا هذا الخالق العظيم الرحيم. فلا يستطيع أن ينكر ذلك إلا أن يخر ساجدا إلى الله عز وجل، أن يخر ساجدا ويقول سبحان ربي الأعلى وبحمده. نعم، يستعين بالله عز وجل، سبحانه ما أعظم الكون وما أعظم هذا الخلق الذي خلقه خالق دقيق قدير رحيم. وأيضا في قوله سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. فعلا رأينا آيات الله عز وجل في أنفسنا، وتحدثنا البارحة عن شيء في هذه البدن، هذه الروح والبدن وتعلقها وهذا العقل وشيء من القبيل. فهنا ننظر ونقول أنه الله سبحانه وتعالى يقول نريهم آياتنا في الآفاق، في هذه الخليقة الواسعة وهذا الأكوان والأجرام، وفي أنفسهم دقة هذه الأجهزة التي في هذا البدن وكيف عملها. هذه الله يقول نريهم الآفاق والأكوان ونريهم ما في أنفسهم حتى يعقلوا ويعلموا أنه الحق، بأن الله هو خالق كل شيء. لا بد من نظرة إلى الآفاق المشتمل على الشموس والأقمار والنجوم وغير ذلك، التي يصل ضوء بعضها إلى هذه الأرض بعد آلاف السنين. وفي العلم الحديث تقريبا لا تحقيقا أنه سرعة الضوء في كل ثانية 300,000 كيلو تقريبا. انظر أنه احنا لم نصل إلى شيء في هذا العالم ولا نعلم هذه الأكوان والأجرام، حتى أنه ورد أنه 1000 آدم غير آدمكم، ويعني هذه الأراضي أو الأرض أو الأجرام أو الأماكن السماوية أو غيرها، كل ذلك لا نعلمها، نجهلها، فقط الإمام المعصوم يعلمها ويحصيها بأمر الله جل وعلا صلى الله وسلامه عليه. فبعضها أكبر من الأرض بملايين المرات. يعني هذه لو تنظر أنه من الأعلى، عندما أنه تكون مثلا على سطح القمر أو أنه في هذا الفضاء وتنظر إلى الأرض تراه جرم صغير لا كاد أن تراه نقطة في بحر هذه الأكوان. فهنا يورد أنه أكبر حجمها من الأرض بملايين المرات، ملايين. هذه الأرض هذه التي تعصي الله عز وجل، هذه كلها لا ترى نقطة
في بحر عميق لجي مظلم، فلا قيمة لمعصيتنا وإنكارنا للخالق جل وعلا إذا أنه الله جل وعلا فقط أرانا هذه الأجرام والأكوان. شيء من ذلك هو سمح أنه العقل يطلع عليه ويصل العلم إليه، ورأيت أنه أكبر حجمها من الأرض بملايين المرات. يعني ما قيمتنا في هذا الكون الواسع، الخلق الواسع لله جل وعلا. إن الفواصل فيها محسوبة بدقة، يعني الشمس لو زادت أنملة لأحرقت الأرض، ولو رجعت أنملة لجمدت الأرض. إذن هناك إله خالق دقيق يحسبها حسابا دقيقا حتى أنه تعيش هذه البشرية، وكل واحد منها على مدارها الخاص، وقد يتحقق التعادل بينه وبين القوة والجاذبية والدافعية بحيث لا يقع تصادم بين واحدة وأخرى، حتى أنه ورد في الكتاب الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. إذن لو أنه يختل في نظام الحركة فيما بينهما لصار تصادم وصار هلاك وانفجار عظيم في هذه الأرض، لربما أنه أعدمت هذه الأرض كلها وغير ذلك، لا صارت ظلماء دامسة أو أنها نهار واضح جلي مضيء وهكذا. الأرض أعدت للإنسان وأحاطها غلاف يصونها من الشهب المتناثرة في الفضاء، وهناك غلاف يحوط هذه الأرض يصونها من الشهب المتناثرة من الفضاء. هذه من حكمة حكيم وعادل بإحالتها إلى البخار إذا صدمت، عندما تصدم تتحول إلى بخار بقدرته جل وعلا. وقد جعل الشمس عن الأرض بنظام دقيق متغير حتى تكون هناك له شروط تكون المعادن ونمو النباتات والحيوان والإنسان، ومن جهة النور والحرارة على أحسن وجه. وأيضا نظمت هذه الحركات في الأرض على هذه الوضعية والانتقالية لكي يوجد في هذه الأرض ليل ونهار، طلوع وغروب، ويحصل بطلوعها النور والضوء لحياة الإنسان فيشرع في حياته ومعاشه ورزقه، وعند غروبها يوافي الليل وينشر ظلامه ليتوفر له الهدوء والسكن الذي يجعل هذا الجسم يرتاح من كد النهار وتعبه فيكون سكن له. فهنا يقول أنه اتخذ الليل سباتا والنهار معاشا. وهذا كله لو انقطع لحظة لفسد هذا الكون، فكيف يكون هذا الكون صدفة أو في انفجار عظيم أو من هذه الترهات التي لا قيمة لها. في الآية: بسم الله الرحمن الرحيم، وهو الذي جعل الليل والنهار خلقة لمن أراد أن يذكر. وفي كتابه العزيز: ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله. بسم الله الرحمن الرحيم: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا، الله أكبر، إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. يجب أن يسمع هذا الصوت لكم أنتم، لكل من ينكر وجود الله، لكل من يستهزئ بمقام الله جل وعلا والعياذ بالله، لكل من يستخف بعظمة الله جل وعلا. يقول: لو أراد الله أن يجعل عليكم هذا الليل سرمدا مظلما كيف ستعيشون؟ كيف ستكون الحياة؟ سبحان الله. من إله غير الله هو الذي يأتيكم بهذا الضياء أفلا تسمعون. يعني لابد أن تخاطبون أنفسكم وتسمعون صوت العقل. فالنور والظلمة والليل والنهار وما بينهما في غاية التضاد، يعني متضادان، الليل والنهار لا يجتمعان، متضادان.
متفقان متعاونان. من الذي جعلهما متفقان متعاونان؟ غير الله جل وعلا. والليل يجعل ما في السماء هو معرض رؤية الإنسان. الإنسان في النهار ينظر إلى السماء وينظر إلى جمالها وغير ذلك، لكي يكون ملك الأرض والسماء وملكوتهما في معرض بصره وبصيرته، حتى ينظر في بصره وبصيرته إلى قدرة الله وعجائبه. في الليل والنهار يورقان صفحات كتاب الوجود للإنسان لكي يقرأ آيات ربه في صفحة الأرض والسماء. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. إذن هذه دلائل للإيقان بالله عز وجل والقرب منه جل وعلا. عجبا للإنسان الذي يجعل ملاك العلم والحكمة في البشر معرفة الواحد منهم لبعض الموجودات، وانطباع أقل، يعني هنا أقل قليل، يعني درجة ضئيلة ونسبة ضئيلة في قوانين الكون وأسرار الكائنات في ذهنه. كيف يمكن أن يرى خالق الذهن والفكر والمقنن للقوانين الحاكمة على هذا الكون والمبدع لأسرار الخلقة فاقدا للعلم والحكمة؟ هنا كيف لهذا الإنسان الذي هو بشيء قليل من عقله فهم بعض حقائق هذا الكون ونظرياته وعلومه وغير ذلك، كيف له أن يدرك مقنن هذا الكون ومحكمه والعامل له كل سبل الراحة للإنسان وللحيوان وللنبات وللأرض وللسماء ولكل شيء؟ فكيف يمكن له بهذا العقل الناقص أن يدرك هذا العظيم، أو أنه يقول أنه هذا الموجود وكل شيء وهذه الأكوان هي فاقدة للعلم والحكمة؟ لا يمكن أحد أن ينكر ذلك. هذه الدقة لا بد لها من حكيم صانع موجد لها. هذا مع أن جميع ما توصلت إليه أذهان العلماء من أسرار الكون وقوانينه ما هي إلا قطرة في معلومات أمام بحر المجهولات، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. كيف يقبل العقل أو أنه يتقبل عقل الإنسان أن يستطيع أن ينسخ على لوحة ذهنه بعض سطور في كتاب الوجود عالم وحكيم، بينما مؤلف كتاب الوجود وصانعه وناسخه وجهاز الاستنساخ وما ينسخ لا إدراك له ولا شعور؟ يعني هو الآن هذا الإنسان في ذهنه وحكمته التي هي صفر أمام حكمة الله وعلمه يستطيع أن يحكم ويؤلف ويرتب ويقنن وغير ذلك، وينكر هذا الخالق ويجعل له أنه هذا كله صدفة، لا إدراك ولا شعور ولا حكمة ولا غير ذلك. هذا من سذاجة هذا العقل الذي لا يفقه. هناك عقل يصل بالعلم إلى ما يصل. لماذا؟ لأنه عقله نظر إلى جزئية واحدة إلى هذه العلوم وجحد بفطرته أن لهذه العلوم خالقا ومبدعا وحكيما ومقننا لهذه كل ما خلق لهذا الكون هو اللي جعل له قوانين وأحكام. كلا، ولهذا ترى أن فطرة منكر الخالق العالم هذه هي المشكلة. ترى أنه هذا الإنسان أنه بفطرته يعود إلى الله عز وجل وقت الشدة، وقت التعب، وقت المصيبة، وقت أنه لا يرى منجي غير الله عز وجل أو هناك قوة فاعلة تنجي وتخلصه، يلجأ إلى الله.